Alors, donc je remercie tous les participants à cette session qui nous rejoignent, qui sont toujours là avec nous un samedi 18h15 pour parler d'une thématique très importante, à l'instar de toutes les thématiques qu'on a abordées depuis 9h du matin aujourd'hui. On a commencé la journée avec l'agriculture, on a parlé de l'éducation, de la mobilité, l'industrie, les métiers offshoring. On vient de parler du tourisme, qui est un secteur qui était très touché par le Covid et toujours touché par le Covid. Et là, on passe à une thématique aussi importante que les autres, si même plus, c'est le commerce du détail. Donc, pour animer cette session, on a parmi nous Si Adil Menini, qui est un entrepreneur chevronné avant toute chose, c'est-à-dire il est là depuis plusieurs années, il a entamé son expérience entrepreneuriale, donc ça c'est une chose. Il est aussi écrivain et il est président de l'association professionnelle des marques marocaines. Il est on va dire fondateur de la marque du label marque Made in Morocco, c'est ça Adil, si je dis pas de bêtises. Et voilà, donc c'est un expert qui accompagne également des entrepreneurs et qui connaît très très bien les ficelles du domaine du commerce, surtout le commerce de détail au Maroc. Donc, on est très ravis de vous avoir parmi nous ce soir pour justement parler de cette thématique, l'impact plutôt du Covid sur cette industrie et réfléchir tous ensemble sur les possibilités d'amélioration et de relance de cette industrie. Donc, c'est à vous la parole. Je suis en cas de besoin, donc je suis avec vous en cas de besoin. Par la suite, ce qu'il faut juste savoir, c'est qu'on on a 1h20 d'échange pour qu'on puisse par la suite terminer la journée avec une thématique autour de la finance. Donc, à vous la parole, c'est Adil. Merci beaucoup, Jamila. Salam alaikum. الإخوة والأخوات، الاسم ديالي عادل المنيني، وهذا شرف كبير اليوم أنني نكون معكم اليوم مع الناس كاملهم ديال الجهة، وتنتمنى أن هاد المحادثة اللي غتكون بيناتنا غتكون عندها إن شاء الله واحد القيمة المضافة. قبل ما نبداو لاتولي ديالنا بحال اللي فسراتو لاله جميلة، بغيت نقدم لكم نفسي إلا جات على خاطركم. دونك أنا عادل المنيني، أنا مقاول تنسكن في الدار البيضاء. بديت على المقاولة هذه تقريبا بين الخدمة والمقاولة هذه تقريبا واحد 20 سنة. أنا أسست ورئيس الجمعية المهنية للعلامات المغربية، دونك تندافعوا على دوك العلامات المغربية اللي هما تنحاولوا نمشيو بهم للتصدير. وعندي تجربة اللي هي أساسيا ميدانية سور لو تيران. علاش تنأكد على هذه المسألة؟ تنأكد على هذه المسألة حيت بغيت هذه الورشة ديالنا تكون عملية، ماشي على حيت الورشات الاخرين ما كانوش عمليين، ولكن اليوم الهدف اللي تعطانا من جهه الجهه ياك هو انه غدا ان شاء الله خصنا نكونوا واجدين ويكون عندنا اقتراحات. حيت الا بقينا تنهضروا غير في المشاكل ولا تنديروا واحد الرصد للمشاكل اللي هي كاينه في السوق اليوم، ما غاديش يمكننا نزيدوا لقدام. حاجه اخرى قبل ما نبداو هذه الورشه، بغيت نتفق معكم على واحد المجموعه ديال القوانين ياك اللي غادي نتعاملوا بها، الله يجازيكم بخير، حيت كيعرفتوا عندنا واحد التوقيت اللي هو محدود ياك. غادي نهضروا في 3 ديال المراحل. المرحله الاولى اللي جات على خاطركم غادي يكون فيها واحد التجسيد ديال شنو واقع اليوم في السوق، شنو كاين اليوم عندنا، شنو واقع في هذا الميدان ديال تجاره القرب ولا هذا الشيء ديال الكوميرس بطريقه اللي هي عامه. المرحله الثانيه هي غادي نبداو نهضروا في الحلول، وتنتمنى انه غادي يكون عندنا واحد شويه ديال الابداع وغادي يكون عندنا افكار اللي غادي تمكننا اننا نزيدوا لقدام. وثالثا خاصنا اليوم حنا كمجموعه نختاروا واحد 2 حتى 3 ديال النقاط اللي انا ان شاء الله باذن الله غادي نمشي نوصلها حتى رئاسه الجهه، باش نقول لهم فوالا ها هما الاقتراحات ديالنا اللي هما عمليين اللي ان شاء الله غادي نقدروا نزيدوا بها لقدام في هذا النطاق هذا ديال تجاره القرب. هذه من جهه اخرى عطاونا اليوم درنا واحد الرصد وبانوا بانه 3 ديال المواضيع اللي هما مهمين. والله يخليكم الناس اللي معايا بغيتهم الا عندهم شي حاجه باش يقيدوهم باش ما نساوهمش.
غنقراو بالفرنسيه وغنترجموا من بعد بالعربيه. علاش نهضر بالعربيه؟ قلت لكم بزاف الناس اليوم معنا تيطلبوا استعمال اللغه العربيه، وهذا حاجه طبيعيه بالنسبه لي، ولكن معنا ناس وخبراء اللي هما على برا وتيتكلموا باللغه الفرنسيه والانجليزيه، دونك انا مره غادي نبدا نترجم لهم الى جات على خاطر. دونك السؤال الاول، comment les entreprises peuvent-elles se transformer afin de s'adapter à l'évolution du comportement du client. كيمكن الشركات اليوم المغربيه ديالنا، الشركات الصغيره والمتوسطه اللي تنهضروا عليهم، اللي هما تنذكر الاخوه والاخوات اللي هما 95% ديال النسيج الاقتصادي ديال البلاد ديالنا، ماشي غير في المنطقه ديال الدار البيضاء في الجهه ديال الدار البيضاء، مي في المغرب كامل. كيفاش هاد الشركات يمكن لها اليوم دير واحد التطوير ديال النموذج الاقتصادي ديالها، ياك، باش نواكبوا طلبات ديال الزبون. حيت راه واخا تكون عندنا احسن شركه في العالم الا ما واكبناش الطلب اللي هو الطلب ديال الكليان، ياك، راه ما غاديش ما يمكنناش نزيدوا لقدام. السؤال الثاني، à quoi ressemble le commerce de détail post covid. بهاد التحولات ديال هذا الكوفيد وهذا الازمه اللي حنا دابا تقريبا هذه تقريبا واحد 4 شهور حنا عايشينها، شنو هو التصور ديالكم وكي تيبان لنا انه التجاره غتكون في المستقبل؟ هذه من جهه. والنقطه الثالثه والاخيره اللي غنشوفوها هي بالفرنسيه comment intégrer l'engagement des consommateurs dans un espace de vente de détail purement numérique. اليوم تنشوفوا بانه بزاف ديال التجار وبزاف ديال قطاعات التجاره طرات الرقمنه ديالها. نقول لكم واحد المثال، حتى واحد فينا ما كان تيسحب ليه واحد النهار انا يمكن ليه يشري الدجاج، ياك، في انترنت. واليوم تنعرفوا واحد الماركه اللي هي كبيره معروفه بالدجاج وبيبي، ياك، تتليفري حتى للدار ابتداء من 100 درهم فابور. وهادو التطورات اللي عشناهم في المنطقه ديالنا في الجهه ديالنا، ولكن غادي يتعمموا بصفه عامه على المغرب كامل. دونك هادو هما الاسئله اليوم اللي غادي خصنا نجاوبوا عليهم. كي قلت لكم دابا هذه واحد دابا ساعه وقسمين تقريبا، وتنعطي الكلمه لشي استاذه ولا استاذ اللي باغي يعطينا واحد الرؤيه على ماذا يوجد اليوم في السوق، ما هو الرصد الحقيقي. وتنتمنى ان ما تكونش عندنا لغه الخشب، تنتمنى اننا نكونوا تنهضروا بواحد الواقعيه، حيت هاد الناس اللي تيتسناونا وحتى الناس ديال الجهه باغيين واحد التقييم اللي خصو يكون واقعي ديال ما هي وضعيات الكوميرس دو بروكسيميتي، سيتادير تجاره القرب في الميدان. ولكم الكلمه، شكون معايا اللي بغى ياخذ الكلمه؟ الأستاذة دنيا ربحي. Bonjour. السلام عليكم. Vous m'entendez? Ouais, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, je me présente, professeur Dounia Rabhi, enseignante-chercheuse à la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales d'El Jadida, de l'université Chaïb Toukali, et également chargée de mission de la recherche scientifique et coopération. Donc, en répondant à vos questions, donc, tout d'abord, on sait qu'actuellement, la pandémie, elle continue à transformer notre mode de vie. Nous observons une nouvelle hiérarchie des besoins des consommateurs, de nouveaux produits qui sont créés actuellement pour faire face à cette crise, etc. Et donc, oui. السؤال الاول علاش؟ حيت مالوغوزمون راه نبقاو هنا حتى غدا في الصباح، ولكن عطينا ساعه وقسمين. السؤال الاول ديالي est-ce qu'on peut aujourd'hui dans le cadre de cette table ronde, de cet atelier, avoir une estimation réelle et concrète de ce qui se passe sur le terrain. رصد ميداني ياك وفعال على ماذا يقع اليوم في السوق، شنو واقع في هذا الميتي دو لا ديستريبيسيون. Qu'est-ce qui se passe? شنو هو لو كونستا؟ حيت هذه لا بروميير فاز غنديروا لو كونستا، لا دوزيام فاز سي لي بروبوزيسيون، بعد غنختاروا لي ميور. D'accord. Donc, pour le constat, donc, on a le premier volet parce que là, on parle de l'offre et de la demande. Donc, il y a le rôle du consommateur et il y a l'entreprise. Donc, si on commence par le rôle du consommateur, donc, notre équipe du laboratoire Largesse, relevant de la faculté, elle a lancé une enquête actuellement et on est à peu près à 1000 réponses. Donc, c'est vrai qu'on n'a pas encore traité les réponses, mais là, on a lancé une enquête pour étudier le comportement du consommateur dans la période de confinement et également post-confinement. Donc, cette enquête, elle va nous permettre de voir quelles sont les nouvelles exigences du consommateur marocain
Et là, c'est pour ça que j'ai parlé de la nouvelle hiérarchie des besoins. C'est qu'actuellement, on constate qu'il y a certains besoins qui ont disparu. Par exemple, actuellement, je ne vais pas penser à acheter une voiture, mais par contre, je vais acheter un stock de masques. Donc là, on voit que les là, besoins… je vous entends, Madame Rapri. Oui, Hiérarchisation des besoins. اليوم المستهلك oui, البيبي غادي يبدا oui. يختار شنو غيشري وشنو ما غيشريش. شنو علاش؟ ما غيشري، فوالا. ملي تتكون شويه هاد لا كريز اش تيولي تيدير الانسان؟ Mhm. الانسان تيولي تيشوف في جيبو Les priorités. وتا الحاجه اللي كانت غتشري بكريدي ولا غتشري مدوبله الانسان غادي يصبر عليها Mhm. وغادي يمشي يقلب على الحاجه اللي هي اساسيه. وهذا سي ان بوين Essentiel. تري امبورطون. Oui, est-ce que oui. nous avons parmi nous quelqu'un واش معنا شي واحد اليوم اللي يمكن ليه يعطينا حتى هو واحد النقطه اللي هي مهمه، النقطه ديال الدكتوره دنيا مهمه حتى هي، هو انه غادي نبداو تنختاروا كيفاش غادي نستثمروا، واش غنستثمر في الاكل ولا واش غادي نستثمر في اللبس ولا غادي نستثمر في واحد العقار. هذا واحد لو كومبورتمون اللي هو عادي وجاي. هادو هما لي كومبورتمون اللي هما تيكونوا ديما ملاصقين مع لا كريز. شكون اللي يمكن لي يعطينا شي نقدر نضيف نقطة مهمة إذا كان ممكن. ولا لا الدنيا؟ بالنسبة للدور الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، يعني لاحظت باغ اكزومبل maintenant dans les entreprises, on constate que un besoin actuellement c'est que إلا خدينا المنتوجات المعروضة يعني بحال الزيتون الحامض يعني هذوك les épices etc. On va constater qu'on commence à emballer ces produits. وفاش كنشوفوا l'emballage, on voit que ce sont des coopératives. Donc هنا يعني parmi les propositions également, c'est que actuellement le secteur de l'économie sociale et solidaire se positionne comme une alternative au secteur de l'informel et également pour la relance économique et pour faire face à la précarité. Donc متفق معك. حيت لاله دنيا اليوم شنو لاحظنا بانه هذا الوباء ديال الكوفيد ياك وعى المستهلك المغربي. ما بقيناش غادي نقدروا نشريو شي حاجه اللي هي محلوله ومحطوطه في الهواء الطلق. اليوم لاندستري ديال لومبالاج ولا المسائل اللي غادي يكونوا مبالين غادي تولي واحد الطريقه اللي هي عاديه، وهذا واحد التقدم في نطاق البيع والشراء ديالنا. وحاجه اخرى لما غادي نوليو نهضروا على المسائل اللي هي صحيه، المغربي غادي يقلب واش هذا السيد هذا اللي تيدير لومبالاج واش عنده لونسا، واش عنده شي محل اللي هو تيبيع فيه. ما غاديش نبقاو في واحد النوع من التهاون الا بغيت نقولها هكا ياك، واحد لا نونشالونس بالنسبه لهاد لي زاكت داشا. تنشوف معنا سي مهدي الستي. الو سي مهدي الستي. سي عادل بونجور. وي مساء الخير سي ستي، صافا كلشي بخير؟ ميرسي سي عادل، تبارك الله عليك. تبارك الله الاخوان. الله يبارك. سيدي مهدي كنا تنهضروا مع الاخت مع الدكتوره دنيا وتنهضروا على واحد النقطه اللي هي مهمه، اللي هي نقطه الرصد ديال ما هو اليوم حال الاسواق او ما هو حال اليوم لي كوميرس دو بروكسيميتي، يعني المواد ديال القرب، تسوق القرب ياك في الميدان. بغينا نديروا ان كونستا. Là, je vous remercie pour la demande de prise de parole. Bon, c'est Adil, je ne suis pas du domaine du commerce de détail ou là, du commerce de proximité, mais ce que je peux vous dire comme citoyen, j'ai eu comme tout le monde autour de l'écran, aujourd'hui à consommer, alhamdoulilah, que ces commerces de proximité étaient là à nous servir avec les moyens du bord, ce que vous avez cité. Là, je peux juste te faire un témoignage en te disant que cette reprise ou là, cette relance post-Covid, je l'imagine pour les commerces de proximité avec beaucoup plus d'agilité dans le commerce électronique ou là, le commerce numérique. Je pense que nous avons tous, comme vous l'avez dit dans votre introduction, apprécié le fait de rester bien confinés à la maison selon les consignes des autorités, mais on a eu accès à ces plateformes de e-commerce qui nous ont permis d'accéder à ces achats en ligne. Je crois que l'avenir et le futur de notre commerce de proximité, les Aziz Alina, l'épicerie, etc., ça s'inscrit complètement dans le digital. Et aujourd'hui, je ne vois pas comment ces gens-là, s'ils n'arrivent pas à se structurer, à s'organiser, en accédant à des plateformes communes, le commerce digital, le commerce électronique n'est plus un luxe. C'est devenu aujourd'hui une nécessité. Voilà un petit témoignage d'un citoyen
qui consomment dans les commerces de proximité. Tabarakallah ala Sidi Adil. مرحبا مرحبا. دونك سي ستي تعطينا واحد الملاحظات يقول لك بانه اليوم الا بغينا نجاوبوا مثلا على السؤال الاول ديالنا اللي هو كيفاش هاد الشركات اليوم الصغيره والمتوسطه يمكن لها تحول باش تواكب هذا التحول وسي ديال لا كونسوماسيون ديال الكليان. كاينه الطريق ديال الرقمنه، لا ديجيتاليزاسيون. ولا ديجيتاليزاسيون هي حاجه اللي هي مهمه بزاف، ولكن حنا اليوم كنا عارفين بانه هاد المستويات ديال الوعي ديالنا الرقمي ما مكافئينش. الرقمنه اليوم ولا باش الانسان يولي داير السيت انترنت ديالو ولا يولي يبيع في فيسبوك خاص واحد شويه ديال التكوين ديال التدريب. شكون اللي متفق معاه بالنقطه هذه بانه هاد الطريق ديال الرقمنه هي حل من الحلول اللي يمكننا نخدموا عليهم في الجهه ديالنا اليوم باش يمكننا نزيدوا لقدام ان شاء الله بهذا هذا لو سيكتور دو كوميرس دو بروكسيميتي. هذا لو سيكتور اللي هو كي قلت لكم اليوم تيخدم اكثر من 95% ديال المغاربه ديالنا. استاذ عادل طول عمرك، عندي واحد التدخل. مرحبا لاله حسنه. استاذ حسنه من جامعه الحسن الاول والمعهد العالي لعلوم الصحه. دونك انا اللي فهمت، انا من الصباح وانا تنتسنى هذا لاتولي باسكو سا مانتيريس، هو ديال التوريزم باسكو موا تو سكي توش لو بيي والطبقات اللي تيكونوا متضررين بزاف سام في لا بين سانسيرمون. دونك اللي تنشوف بارمي لي سيكتور اللي توشوا بزاف هو هذا ديال التوريزم وهذا ديال لي ميتي اون ديتاي. غير انا واقيلا ما فهمتش اشنا هو اكزاكتومون بغيتي تقول بلي ميتي دو ديتاي، حيت انايا نورمالمون انا وبعض الخبراء اشتغلنا صافي دي زاني على لو سيكتور انفورميل ودرنا واحد ليستينغ ونا غوسونسي بريسك واحد المجموعه ديال لي ميتي انفورميل واللي هما خلقوا المشاكل في الوقيته ديال الكونفينمون ديال الحجر، لان ما كانش عندهم واحد كيفاش غادي يدبروا الازمه ديالهم. دونك كانوا كيخرجوا دو طون طون. دونك بحال حنا خصنا نمشيو للبلايص اللي كان فيهم الداء في وسط الداء. ملي كنا حنا في لا بانديمي كاين عندنا بؤر، هذيك البؤر ملي جينا تنشوفوا لقينا على ان هذوك لي ميتي انفورميل اللي حنايا اون غوسونسي صافي 2 ou 3 années كون ترافاي سور سو بروجي وعندنا لو بروجي كامل. دونك انايا ملي شفت هذا لاتولي هكا جو مو دوموند واش هذا الشيء اللي تنهضر عليه واش داخل في هاد لي ميتي دو ديتاي. هذا 100% لاله حسنه، تنشكرك على هذه النقطه. وهذه النقطه داخله في سياق هذا الاتولي ديالنا. غنفسر لك علاش، حيت كيهضر السيستي على الرقمنه ياك، انت هضرتي على القرب وحنا عرفنا بانه كاينين تجارب في الجهه ياك اللي هما التجارب ناجحه، وماشي تنقولها وزعما تنقولها حيت شاركت فيها. كاينين ما يسمى بلي بي سي بي، لي بلاتفورم دو كوميرس دو بروكسيميتي ياك، متاجر القرب اللي هما تيكونوا في واحد الحي ولا في واحد الجهه معينه من المدينه ياك، اللي غادي يكونوا فيهم مجموعه ديال الناس اللي هما خدامين بطرق اللي غنقول بمواصفات عالميه. شنو هما المواصفات عالميه؟ هو عندنا نعمل لا الصحه، ليجيان، كاين الناس ديال النيتواياج، كاينين الناس ديال الزبل، كاين نعمل لا السيكوريتي، كاينين الناس ديال الحمايه، وكاينه حاجه اخرى اللي هي كاين تنوع ديال لا مارشانديز ديال البضاعات اللي كاينه اللي تتكون تما في المنطقه. وهذا الشيء كلشي تيكون مقنن. وهادو هاد لي بي سي بي هما تنسميهم حتى هما سي دي اس دي ال، سي دي سوسيتي دو ديفلوبمون لوكال. سيتادير كو المدينه تتعاون واحد المجموعه ديال الجمعيات، واحد المجموعه ديال الحرف اللي هما غير مقننه مثلا باش يتجمعوا في واحد المكان واحد باش يلبيو الطلبات ديال واحد الزبون في واحد المنطقه معينه. وهذه نقطه مهمه جدا ياك. وإلا قدينا انه اليوم في الدار البيضاء، في الجهه الكبيره ديال الدار البيضاء، نشدوا هذا الموديل ديال لي بي سي بي ونكثروه ياك، تنظن 100% بانه هذا الخطر ولا هذه قله الموارد اللي يمكن نطيحوا فيها بانه غادي نتجنبوا. وشكرا على المداخله استاذه. دونك هذا الشيء اللي حنا خدامين عليه ça rentre dans l'atelier. Parfaitement. Vous savez, monsieur, qu'en milieu urbain, le secteur informel représente 80% du commerce de la rue. Je parle des marchands ambulants, les fruits, les légumes, poissons, pain. Ça m'intéresse ça.
بيان سور. عرفتي علاش مدام حسنا؟ هذا هو النطاق، هادو انا تندعيكم. وبيان سور حنا في واحد الديمقراطيه اللي هي كامله وشامله، تنقول لكم انه هذه نقطه من النقط اللي خصنا نقترحوا الجهه. سيتادير كنقول لك واحد الحاجه، اليوم الناس اليوم اللي هما تيبيعوا في الفراشه، effectivement c'est ça. شوف واش عرفتي الفراشه اليوم راه ماشي تيتحب لكم انها فابور، الفراشه راه حتى تتخلص. الى هاد الناس عطيناهم العمل لا واحد المكان اللي هو مكان نقي، مكان اللي هو محمي، مكان اللي هو قريب من الساكنه اللي غادي تجي تشري من عندهم. واش تظني انهم غادي يبيعوا في الفراشه ولا غادي يبيعوا في واحد البلاصه اللي هي محترمه؟ راه اون فا دو لا دينيتي، راه الكرامه ديال الناس هذه. وهذا الشيء تدار وتنامن 100% بانه لي بلاتفورم دو كوميرس دو بروكسيميتي ياك هما طريقه اللي غتمكننا ان شاء الله غدا باش يكون عندنا الناس اللي غيبداو يخرجوا من الانفورميل ويدخلوا للفورميل ياك. وهذا الشيء عرفتي شنو؟ راه ماشي فابور، راه الناس بلاص ما تخلص الفراشه ب 100 و 150 درهم النهار، حتى حنا درنا دراسه ميدانيه مع عده عملات، بلاص ما يخلصوا الفراشه ب 100 و 150 درهم اللي هو الثمن ديالها اليوم ياك، يقدروا يساهموا في واحد البي سي بي اللي هو بدي نورم انترناسيونال ياك، ويكونوا خدامين بالكرامه ديالهم ويديروا حتى هما اوتو اونتربرونور، ويكون عندهم واحد الشخصيه اداريه. وهذه حاجه اللي هي مهمه. وتنشكرك الاستاذ حسن على هذا الاقتراح. J'aimerais bien collaborer avec vous s'il y a possibilité. Nous, on est prêts avec notre projet. Ça fait longtemps qu'on cherche des canaux pour le concrétiser. Je vous fais beaucoup de confiance. Mais l'authenticité ديالك وسيرتو كتخدم على الماركه مغربيه، وحنا ناس اللي تيهمنا الوجه الحضاري والوجه الهوياتي ديال البلاد ديالنا. انا ميم عندي دي بروجي على برا، ودائما تنحاول ما امكن نحط واحد السميه ديال التاريخيه مغربيه، المرينيين، السعديين، العلويين. جو مي توجور دي شوز لي كي سون ماروكان. اي فوالا دونك الا كاينين بوسيبيليتي، لانه البروجي حنا راه كاينين موجود عندنا. دونك الا كان فاش نساليو هاد لا حسنا الله يجازيك بخير. الناس اللي هما تيديروا معنا لا موديراسيون راه غياخذوا لي كوردوني ديالك. وتنشكر من هذا المنبر جامعه الحسن الثاني اللي تتمثليها انت على هذا لو تيمونياج. علاش؟ حيت تنبينوا حتى الاخوات والاخوات اللي تيسمعونا بانه الجامعه اليوم بالبحث ديالها وبالمعلومات اللي كنا تنسمعوها غير تيوريك، اليوم تنشوفوا بانه الجمعيه يمكن لها تكون فعاله، يمكن لها تكون معنا في الميدان وتعطي نصائح وتعطي تفكيرات اللي غادي تمكننا نبدعوا ياك، وان شاء الله نوصلوا للنتائج اللي هي في نطاق تحسين. شوف في نطاق تحسين هذا العيش ديال المواطنين ديالنا. حنا كجامعه ولا كمعهد العلوم الصحه اوني بري بور ميتر دي ديسبوزيتيف دو بريفونسيون سانيتير مع جميع الشركاء والفرقاء. عندنا تبارك الله باحثين في المجالات كامله ديال الفيروسات والبكتيريا، وباحثين دي جون اللي هما خريجين ديال جامعات دوليه ودو كون رونومي. دونك حنا مستعدين باش اننا نخدموا البلاد ديالنا وفي اسرع الظروف الاوقات. علاش خصنا نستغلوا هذه الفتره هذه اللي ما وراء كوفيد، لانه كاين واحد النوع من الحماس، واحد لا موتيفاسيون، غادي تخرج واحد ان غران بوتونسييل دو بور ترافايي بور بروندر لينيسياتيف. دونك il faut qu'on fasse le maximum. للحسنى هذا هو الهدف من هذه المبادره ديال الجهه، هو انه اليوم الناس بداو تيسمعوا بانه الكوفيد هذا لو كونفينمون غادي يتسالى، غادي يبدا يطيح لنا شويه ديال الحماس. ولكن حنا الحماس اليوم ما خصوش يطيح، بالعكس حنا خصنا نأثروا ياك ونحمسوا الناس بحال كلا باش نزيدوا لقدام. وهذا التيمونياج ديال كي قلت لك راه غيتخذ بعين الاعتبار، وان شاء الله انا شخصيا غادي نوثقوا وغادي نقدموا لسعاده رئيس الجهه شخصيا بالاسم ديالك. ما كاينش مشكل استاذ، الله يطول عمرك. شكرا وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وراه حنا اوني ترو فيير بلي جون ديالنا وبالناس بحالكم اللي عندهم واحد الغيره واللي عطاو نفس جديد للبلاد، واللي عطاونا حتى حنا واحد الحماس باش نزيدوا نعطيو اكثر ما عندنا. شكرا. الله يبارك فيك مدام. شكون معايا يقدر يعطينا شي اقتراحات؟ نبقاو غاديين في هذا لونتوزياسم اللي عطاتنا لاله حسنى ياك. عندنا جامعه محمد الخامس، عندنا جامعه الحسن الثاني اللي هما تيقترحوا دراسات، اللي تيقترحوا مساعده ميدانيه باش يعاونوا جميع
جميع المبادرات اللي غتخرج ان شاء الله من هذا الطابلو روند. شكون اللي بغى يعطيني شي تصور ديالو ديال نوعيه من انواع الحلول اللي يمكننا نخرجوا بهم؟ الوقت مالوغوزمون تيدوز بواحد الطريقه اللي هي سريعه جدا، ياك تشوف فيها جميله وتضحك، حيت عرفت بانه هذا الشيء راه غيقد يبقى حتى ل 12 الليل، ولكن محدودين. انا ما بغيتش خذ راحتك عادي. جو سي كو سي ان سوجي انورم. عادل je peux intervenir معايا سيدي؟ شكون معايا؟ سي عادل. وي سي منصوري، تفضل. je peux intervenir Amine Mansouri. تفضل سيدي، تفضل. الله يخليك سي منصوري. Alors je voudrais citer une action concrète. سي منصوري الا يمكن لك تقدم نفسك، الله يجازيك بخير سيدي، حيت ما تنشوفوكش، غير تقدم نفسك الله يجازيك بخير. Alors, Amine Mansouri, je dirige un cabinet de stratégie qui œuvre sur plusieurs continents, mais qui est basé au Maroc. Et j'accompagne un certain nombre d'entreprises et des startups aussi sur plusieurs continents. Alors, بغيت اليوم ندوي غير على واحد l'expérience ديال l'une des startups que j'accompagne qui vont... Merci beaucoup. بغيت ندوي اليوم غير على واحد l'expérience ديال une startup que j'accompagne qui a installé pour le compte d'une très grande entreprise une solution de e-commerce. Et l'entreprise avant Zamekina Makana n'a pas canal de distribution e-commerce. Et les 3 mois et quelques, ils ont quand même atteint pratiquement 100 millions de dirhams de chiffre d'affaires sur ce nouveau canal. Ce qui est juste phénoménal, même eux, ils étaient surpris de ça. Alors, dans la continuité des idées évoquées tout à l'heure, comment drainer un maximum de personnes vers le e-commerce? Certains pays en Amérique du Sud ont lancé ce qu'on appelle des loteries nationales, d'accord, qui poussent le consommateur final à réclamer le ticket. Avec le ticket, il y a un numéro, un identifiant unique, l'ICE, qui permet chaque jour de faire un tirage. Et chaque jour, il y a un gagnant, tenez-vous bien, la coquette somme de $1 million, tous les jours. Alors, je vous laisse imaginer le gain pour l'État qui peut se permettre de donner $1 million. Alors, aujourd'hui, Dawla al-Maghribia lance une application qui est magnifique, qui est Weqaitna. Qu'est-ce qui empêcherait de lancer dans le même élan une application similaire qui regrouperait, je dirais, quasiment tout le monde, où tout le monde pourrait s'y connecter, où on retrouverait justement ce fameux numéro, l'identifiant unique, qui permettrait au consommateur final de participer à la tombola. Voilà, donc c'est juste une idée parmi tant d'autres qu'on peut essayer. الاقتراح ديال السي المنصوري اقتراح جديد، وعرفتي شنو؟ واقيلا ربطنا كاملنا الصغر ديالنا. عقلتوا فاش كنا تنشريو واحد المناضه وكنا تنحلوها، وكان في ديك ياك في ديك الغلقه ديالها كانت الربحه. تصور انه نشدوا نشدوا نفس هذا السيستم، والناس اللي تيشريو منتوجات من عند التجار ديالنا تيقدروا يجمعوا ويربحوا الايز، ولا يربحوا الفلوس، ولا يربحوا جميع الامكانيات. هذه نقطه اللي هي مهمه، الانسنتيف بالانجليزيه، سيتادير غادي نحاولوا نزيدوا الناس باش يكونسوميو. شكون اللي عنده شي اقتراح اللي يمكن؟ Monsieur Adil, bonjour. مرحبا سيدي، شكون معايا؟ C'est Conti Menjara, je suis en charge de la transformation digitale de certains parcours clients au sein de la Banque Populaire. مرحبا سي منجرة، مرحبا بك. Je vous remercie pour cette superbe initiative. C'est vrai qu'aujourd'hui, le commerce de détail est un des sujets phares dans cette crise-là. Et on a connu la valeur de nos commerces et nos commerces de proximité lors de cette crise. Et on a aussi pu découvrir que notre citoyen était prêt. Le citoyen marocain est prêt à cette digitalisation. Semsouré a parlé de l'application Weqaitna. Aujourd'hui, on est à 1 million de téléchargements. À plus d'1 million de téléchargements, malgré les craintes qu'il y a eu au début, le citoyen marocain fait confiance, a fait appel à ces services pour la livraison, pour se faire livrer. Vous avez donné un très bon exemple d'un acteur d'agroalimentaire qui met à disposition aujourd'hui une livraison de poulet pour 100 dirhams et une livraison gratuite. J'ai moi-même pu commander de l'eau livrée jusqu'à chez moi de manière totalement gratuite. C'était des choses impensables. Et surtout, c'était des choses qui étaient du producteur jusqu'au consommateur de manière directe. On a supprimé toutes les chaînes intermédiaires. Par contre, aussi pour Sisipti a donné un bon exemple de l'importance de la transformation digitale. Mais j'ai par contre le petit bémol, vous avez dit on va parler de manière franche. Donc, je pense que vous avez dit Bidon Lorat Khacheb.
لا ما كايناش اليوم كاين واحد الحواجز. كاين شركات مغربيه الكبار عندهم لو بودجي باش يمكن لهم يلونسيو دي زابليكاسيون باش يديروا دي بلاتفورم باش يديروا ان كوميرس en ligne. Les petites, notre tissu marocain, il est formé essentiellement de très petites et moyennes entreprises pour qui le coût de la transformation digitale est très élevé. Trop élevé par rapport au retour اللي يمكن لها يربح من هذه الابليكاسيون من هذا لو سيت. متفق معك 100%. انا عندي سي منجره ليدي ديالك راه وصلت ياك بانه اليوم عندنا واحد التكلفه اللي هي كبيره باش مزيان انه كل شيء غادي يدخل لهذا الشيء ديال الرقمنه وديال الشيء ديال الاي كوميرس، ولكن راه عندنا واحد الاشكال اساتذه. الاشكال اللي غادي نلقاوه ملي غنبغيو نهضروا مع التجار ديالنا، راه ملي غتمشيو غتقول ليه بان سيتي كوميرس تيسوى 2 ولا 3 ديال المليون وخصو يمشي يحل البنكه ويدير وكاين لي باك وداك الشيء، راه غادي يهرب بحالته. حنا اليوم من بين الاقتراحات اللي تنقول لكم نقدروا نقترحوها في نطاق هاد لا طابل غوند ديالنا ياك، علاش ما نهضروش مع الناس ديال الجهه ونقترحوا حتى حنا الاقتراحات اننا نديروا اون ستارت اب ديتا. غنفسر لكم شنو هاد لا ستارت اب. هي الاوج ديال الخوصصه، ولكن حنا اليوم غادي نقولوا بانه الدوله غادي تولي عندها واحد لاجيليتي، ديك الليونه في التدبير ديالها، وغادي نكريو ما يسمى بلا ستارت اب ديتا. وهاد لا ستارت اب ديتا شنو غنديروا فيها سيادنا؟ غادي نديروا فيها دي سيت انترنت اللي هما واجدين. غنفسر لك واجدين كيفاش. غادي نديروا واحد السيت انترنت اللي يمكن تجي تعطي فيه انت المنتوجات، وحاجه هي طبيعيه. اليوم الناس كلهم عندهم تليفونات ياك، اي واحد يمكن ليه يصور المنتوج ديالو ياك ولا يسجلو، حيت اليوم راه ولاو الناس تيبيعوا بواتساب. ما نساوش بانه لي بلاتفورم واتساب اليوم راه خدامين، تيصور المنتوجات ديالو تيصيفطوا للكليان. وشفنا هذا الشيء في القريعه، وشفنا هذا الشيء في درب عمر، وشفنا هذا الشيء في درب غلف. الناس اللي تيخسروا لهم لي شارجور ولا باغيين يشريو تليفون وكاين الحجر الصحي، راه تيصور ليه تيصور ليه المنتوج وتيصيفطوا ليه وتيتباعوا ويتشراو بيناتهم. اليوم تنامن انا بواحد الحاجه بان غادي نقترحوا بانه غنديروا واحد الكونسيبت سميتو لا ستارت اب ديتا، لا ستارت اب ديال لا ريجيون كازا ستات. وهذا ستارت اب اي كوميرسون، اي شركه صغيره او متوسطه مكتوبه كاينه فيها، غادي يمكن لها تقرب من الجهه، والجهه غتواكب الانشاء ديال السيت انترنت ديالها، غتواكب اترافير واحد لو ستوديو فوتو مثلا. هادشي راه كنهضر لكم على استثمارات اللي هي ما تتفوتش 10000 درهم، بانه غنصوروا لهم المنتوج ديالهم، غادي نوريهم كيديروا يزيدوا وينقصوا المنتوجات من لي كالغي ياك، وغنكريو لهم واحد لادريس ايميل باش يبداو يتواصلوا مع الزبناء ديالهم. وغدا غادي نقول لهم بانه الخلاص، حيت اليوم المغاربه وراه تيهضر معنا السي المنجره ويمكن ليه يكوريجيني بانه المغاربه اليوم راه ما تيخلصوش بلا كارت في الاي كوميرس. المغربي اش تيقول لك ليفريني ونخلصك بايمون على ليفريزون. الفئه اللي تتخلص بلا كارت قليله وقليله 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 بزاف. اليوم غادي نديروا لا ليفريزون بايمون كونتر مارشانديز هي الاولى، وغادي نديروا دي ميكرو سيت انترنت اللي غادي يمكنوا كل واحد غدا ان شاء الله انه يدوز الرقمنه. ولكن الرقمنه باش نرجع للهضره اللي قلنا قبيله، اليوم جميع العلامات المغربيه والعلامات ديال الجهه ديال الدار البيضاء ستات ياك يمكن لها تولي عالميه. حيت ملي تندير سيت انترنت ولا تنحل باج فيسبوك، واش تنبقى غير في المغرب ولا تنتحل على العالم كامل؟ وهذه الطريقه اللي هي مهمه. وغادي نديروا لهم حتى واحد التكوين واخا يكون بسيط. انا ما تنهضرش على التكوين اجي جلس معنا في لاصال ونديروا لك البروجيكتور. شكون اللي كان تيقول بانه اليوم الجهه ديال الدار البيضاء ستات غدير اجتماع جمعه فيه؟ اليوم تنشوف حنا اكثر من 100 الناس، وعاد فيسبوك فيه 23000 الناس تقريبا ياك. تنشوف اليوم باننا كنا ديغيغ دي زيكرون وتنهضروا. ها هو مثال من امثله ياك النجاح ديال التحول الرقمي في البلاد ديالنا وفي الجهه ديالنا. اليوم لا ستارت اب ديتا ياك، لا ستارت اب ديتا حاجه مهمه. والنقطه الثانيه هي هما لي بي سي بي ياك، تعديد هذوك التجارب ديال البي سي بي باش نتقربوا من المستهلك ديالنا بطريقه اللي هي مهمه. وكل شيء بالتعاون بيان سور مع الناس الجامعات، مع الناس ديال الاصناف ومع الناس ديال سيدنا. Il a سي عادل juste pour compléter. Oui, c'est dit. Juste pour compléter, un dernier point, pour avoir mené une étude sur les toutes petites entreprises et leurs craintes, c'est le fait d'être tracé par les impôts. Aujourd'hui, quelqu'un qui vend par WhatsApp est quelqu'un qui ne déclare pas forcément aux impôts. Donc, le fait de devoir passer par un secteur qui est formalisé, qui est tracé, qui passe par une application bancaire,
donne la crainte ديال est-ce que je vais être taxé, est-ce que je vais être imposé. الا فسرنا لهذا السيد هذا بان ستاتيو اونتربرونور اللي هو ستاتيو ليغال في المغرب ياك وصلنا اكثر من 70,000 واحد اللي مقيد فيه بانه الضريبه فيه 1%. حنا راه في الاسلام ديالنا كاين 10% تيقول لك على الشر. وإلا درنا ليه ستاتيو اونتربرونور وفسرنا ليه بانه الا سكان لا كارت ناسيونال ديالو راه يمكن ليه يمشي يتلقاها في البوسطه ولا يتلقاها في الاداره ياك، راه غادي يفهم بانه انا بعدا شخصيا بانه الا فسرنا للسيد بانه غدا غادي يكون واحد الضمان صحي، غدا غادي يكون عنده واحد الهيئه اللي هي اداريه ويقدر يعطي دي فاكتور اللي هما دي تي سي ياك، وغيديكلاري 1% ياك، خاص الانسان غادي يخرج من لا زون نوار. ولكن خصنا واحد شي شويه ديال ديداكتيك، خصنا واحد شي شويه ديال التواصل، ولكن ما خصناش نفسروا بالطريقه اللي هي كبيره ولا الطريقه اللي هي تنسميها انا طريقه الباوربوينت. خصنا نفسروه ليه بانه نقول ليه هو اللي ضايع. حيت انا شخصيا ياك ما عندي حتى شي اشكال نخلص 1%، ولكن يكون عندي في القانون ديالي وتكون عندي واحد الصفه ديالي وتنكون بوراقي وتنكون بالحساب البنكي ديالي. هذا تحول خصو يكون حنا هضرنا في النمط ديال التجاره، ولكن حتى في نمط التفكير. الا ما درناش التحول في النمط ديال التفكير، البلاك اليوم المسائل الناس اللي تيخدموا في الكحل ولا في البلاك تيسميوه في البلاك ولا خدام في التهريب، هذاك الشيء راه ما بقاش خدام. هذاك الشيء راه اليوم بانوا الناس ياك، بانوا الناس بانه هذاك الشيء يمكن عنده نتائج اللي هي قريبه المدى، ولكن في نطاق الكبير راه ما خدامش. وخص الانسان يكون مندمج في هذا النطاق. اللي بغى يقاد راسو خص يقاد راسو من الاول حتى الاخر. ولو سيستيم ديال لوطو اونتربرونور هو حل واقعي، زعما هادشي عشناه ماشي تنهضروا في السماء. حل واقعي لهاد الناس هادو اللي اليوم تيبيعوا في واتساب، حل واقعي للناس اللي هما تيبيعوا اليوم في الفراشه، الحل الواقعي بالنسبه لبزاف ديال المهن اللي اليوم تتهرب، ولكن التهرب ماشي حل. المسؤوليه والتحول الرقمي ياك هو الحل وهو المستقبل ان شاء الله. الله يخليكم، باقي لنا 10 ديال الدقائق وباقي عندنا بزاف د الحوايج خصنا نشوفوهم. دونك جوج ديال النقاط اللي وصلنا لهم حتى دابا لي بي سي. سي عادل سمحوا لي مازال عندك 40 مينوت. علاش؟ حيت وي C'est 1h30, c'est-à-dire on a démarré à 18h, on va finir à 19h30. À ton rythme. Oui, absolument. Si vous permettez, je voudrais juste aussi qu'on ait cette réflexion after Covid et réfléchir les mesures sanitaires aussi. Digitalisation, c'est excellent, mais qu'est-ce qu'on peut faire pour aider les commerces du détail à améliorer la qualité des mesures sanitaires pour qu'on continue de protéger le client marocain et de réduire la propagation du virus. Si on peut aussi avoir des idées là-dessus, ce sera super. لا جميله عرفتيني تنهضر لي على اللي في قلبي تنقولوا ياك. اليوم جو بونس كو اللي شديتي المغاربه كاملهم ياك من طنجه للقويره وسولتيهم على لي جيست بايغيير، تنحلف لك بالله الا كلهم عارفينهم. عرفتي علاش؟ حيت كلشي عارف راسو خصو يلبس الكمامه وكلشي عارف راسو كيخصو يغسل يديه، حيت كانت اون فاك دو كومونيكاسيون كي تري امبورطون. اليوم انا تنهضر حيت تنحس بهذوك التجار ديالنا. اليوم بحال البارحه عطاها سعاده المدير ديال السيري، راه عطى واحد المثال ديال واحد الطوموبيل خاسره خصها ندفعها باش ديماري. ملي تبغي تدفعها باش ديماري راه تتشوف واش فيها ليسونس ولا الباتري خدامه، ما تتقلبش على الكاروسري واش الكاروسري مضروبه ولا لا. ما يمكنناش اليوم في هذه الفرشه ديالي وسمحوا لي تنهضر بهذه الطريقه. اليوم ما يمكنناش نجيو ونداويو كاع المسائل. اليوم خصنا نمشيو نداويو حاجه وحده، وحنا فين غادي تكون القوه ديال هذه الورشه ديالنا هو غادي نجيو بحلول واقعيه. اليوم المسائل ديال الوقايه مسائل اللي هي معروفه، راه معنا السي بلحاس محمد حتى هو راه جالس معنا في الشاشه وداير الماسك. وسمعتني ولا لا؟ دونك الناس واعيه بهذه المسائل كامله. اليوم انا اللي تنقول هو انه شنو هما، الله يجازيكم بخير، الحلول اللي غدا نقدروا ندخلوا عند سيلفا كوري ولا ندخلوا عند رؤساء المصالح ديال الجهه ياك، وندخلوا ونقول لهم الله يجازيكم بخير، ها هما مقترحات يمكن لهم بعمليه واضحه يمكننا نبداو في التنفيذ ديالها من غدا في الصباح ان شاء الله. سي ادريسي ازامي انا رجعت لك، مرحبا سيدي مولاي. شكرا سي عادل. انا ادريسي الازامي سعيد، اطار في
لا ديريكسيون ايكونوميك في الولايه ديال الدار البيضاء. نعم سيدي. دونك بغيت ندخل في لا نوسيون ديال الفراشه. الفراشه ديجا هاد الكلمه هذه فيها بزاف ديال المفاهيم وبزاف ديال المعاني، مي دائما كانت حلول كثيره لهذا المشكل الفراشه. ذكرتي دابا الحل تاع لي بي سي بي، لي بلاتفورم دو كوميرس دو بروكسيميتي، ياك سيدي. دونك هاد الفراشه فاش نشوفوا المشكل ديالهم عمرنا ما كنطرحوا هاد الناس كيفاش هما ناجحين، كيفاش هما الامبوز لوغ سيستيم على الساحه ديال الدار البيضاء. لانه كنقولوا باللي هما ناس كيهربوا من الشوق، يبقاو في فئه اجتماعيه الى اخره، كنبقاو نلقاو واحد العدد ديال ولكن عمرنا ما طرحنا علاش هاد الناس كينجحوا. ما معنى النجاح ديالهم؟ النجاح ديالهم هما كيحطوا السلعه ديالهم، كيجي نشوفوها نظره اقتصاديه، نظره كوميرسيال، فاسيلمون كيجيب لي كليون. مول الحانوت اللي قدامه ما كيجيبش لي كليون. علاش؟ لانه كيبيع بثمن قليل. دونك هنا هو كيبيع بثمن قليل وكيلعب على لا دوموند. الحاله الوحيده اللي نقدروا نتعاملوا مع هذا السيد هذا هو اننا نتعاملوا معه بالسلاح ديالو اللي هو لو بري. عمرنا ما فكرنا كيفاش هذا السيد كيحط لنا لي بري. دونك هو كيقدر يبيع اون بو بارلي مطيشه، كيقدر يبيع بمطيشه ب 2 دراهم 3 دراهم. الوقت فاش كتكون في ان سوبر مارشي هي ب 6 دراهم، هو كيحطها ب 2 دراهم. كتكون في الحانوت قدامه ب 4 دراهم، هو كيحطها ب 2 دراهم الى اخره. علاش؟ دونك في هذا لا لوجيك خصنا نحلوا هذا المشكل. هادشي ساهل. شنو هو الحل؟ لا بروبوزيسيون هي هذوك الحانوت. نعم سيدي. نعم سيدي. هادشي عادي. واحد السيد عنده كرا محل، وعنده الكرا ديال واحد المحل، تيخلص الظلمه والتليفون، تيخلص الضريبه، عنده الناس خدامين معاه ياك، وعنده بيان سور عادي. هادشي هو الاقتراح السامي. هذا باش ما نطولش، هذا هو الاقتراح، هو انه هذاك الحانوت نردوه في لي ميم بواسيون تاع ليكو مع الفراش. اساسا هنا فين خاص تدخل السلطات العموميه. هو الحانوت تعفى عليه جميع واحد تيحترم، كيخليوه ما يكونش اون كومبيتيسيون. بون القانون حنا دابا اون ريفليشي، دابا اوني اون تران دو ريفليشير. النقطه الثانيه هي نستغلوا. نعم سيدي بلاتي، هي نستغلوا الموجه ديال الكوفيد اللي دابا دارت، اللي عايشينها دابا، واللي خلات اسمهم الفراشه انهم يتعاملوا بواحد التعامل جيد جدا مع السلطات، وانهم يستجبوا، وانهم ما يفرضوش الوجود ديالهم كما كاين مسبق. اذا خصنا نستغلوا هذه النقطه هذه 100%. نستغلوا هذه النقطه هذه. في الولايه بانه كاينين عملات اليوم في نطاق الجهه ديال الدار البيضاء ياك، اللي قامت بمنع الناس ديال الفراشات، ولكن ماشي منع جذري. انا حيدتك من الفراشه وعطيتك فين تخدم. اكزاكتومون. لا دابا انا بغيت نمشي في لا لوجيك ديال لوكو. هذاك السيد كيلعب على لوكو، حتى انا غنلعب على لوكو. انت راك عارف عندك واحد المصلحه في العملات وفي الولايات اللي هي مصلحه ضبط الاثمنه. راه كاين رئيس مصلحه تيتكلف بهذا الشيء. حنا ما غنتدخلوش في تدخلات الجهه العماله ولا الولايه. حنا بغينا حلول. لا، الحلول هما هادو. الحلول هو انه مول المحل، مول الحانوت اللي ما كيخرجش يدير الفراشه، انه نمتعوه بديكو مواندر، نهبطوه حتى لا بار دو كومبيتيتيفيتي ديالو مع الفراش. نحاولوا نلقاو له حلول. ما كاينش فيه كاين ما عندناش بنادم حي والا كيلقاو الحلول. نسمع الكلمات ديالك، ولكن ما عندناش واحد الطريقه ديال الضغط باش يمكننا نوصلوا لهذه النتيجه. Je souhaiterais intervenir s'il vous plaît. شكون معنا سيدي؟ انا غنسالي غير نقطه حيت يلا باش كلشي يقدي يهضر. لا حيت داكور نعطي الفرصه للناس اخرين. الشريف دوازان. Oui, Sidi. Donc, bonjour tout le monde. Donc, je me présente, Mehdi Chérif Douazane. Je suis consultant. J'ai accompagné un certain nombre d'entreprises dans leur développement aussi bien au niveau national qu'international.
marocain naturellement. Et aujourd'hui, je souhaiterais faire une brève petite intervention par rapport à cette panne qu'on a. On a une panne généralisée à cause du Covid. Donc, depuis tout à l'heure, on parle d'un seul outil. Effectivement, la dématérialisation, le fait de mettre les choses sur Internet, c'est un outil très efficace. Or, quand on veut réparer un véhicule, par exemple, on a besoin de plusieurs outils. Donc, effectivement, on a l'outil qui serait Internet, la dématérialisation, la digitalisation. Mais qu'est-ce qu'on fait du consommateur, par exemple? Aujourd'hui, pourquoi les Marocains ne vont pas automatiquement vers des produits marocains? Oui, les idées commencent à changer, mais malheureusement, encore une fois, si on prend n'importe quel Marocain de façon aléatoire, il préférerait prendre un produit européen ou turc ou autre plutôt que d'un produit marocain. Pourquoi? Parce que dans son inconscient, il pense que le produit marocain est de mauvaise qualité. Or, si on a, je ne sais pas, des autorités qui feraient le suivi de la qualité et le suivi justement de la protection du consommateur, je pense que les idées commenceraient déjà à changer. دونك النقطه ديال الاستاذ شريف دوزان نقطه واضحه ياك تشجيع المنتوجات المغربيه مصنوع في المغرب الميد ان موروكو هذه نقطه اللي هي اساسيه ياك وجو بونس في جميع الورشات تم التداول ديالها ياك بطريقه اللي هي مهمه اليوم المغاربه ديالنا وراه كاينه واحد الحمله تتشوفوها حتى في الاذاعه وفي التلفازه. Si vous le permettez. En fait, moi, je veux parler par exemple du droit de la protection des intérêts économiques. Normalement, dans la loi marocaine, certaines entités ont le droit de faire des soldes dans des périodes bien spécifiques. Souvent, on trouve des entreprises, soit de grosses entreprises ou souvent des entreprises étrangères qui se permettent de faire des soldes toute l'année. Des magasins. C'est un petit détail qui pourrait effectivement léser les entreprises marocaines. Donc, nous, aujourd'hui, moi, ce que j'essaie de dire, c'est que déjà, si on fait attention à ces petits détails, si on accompagne les entreprises marocaines, aussi bien au niveau de la norme, vous avez donné tout à l'heure l'exemple des entreprises qui opèrent dans la cosmétique. Nous avons donc la chance d'avoir beaucoup de coopératives, d'avoir un terroir magnifique. Cependant, beaucoup de personnes ont tendance à tricher. On le sait, c'est une réalité. Donc, moi, je ne suis pas là pour dire les choses qui font que plaisir, mais effectivement, il y a beaucoup de triches. Ce qui fait qu'automatiquement, on a cet aspect de manque de confiance dans le produit marocain. Alors que le produit marocain, notamment dans la cosmétique, fait partie des références mondiales. Êtes-vous d'accord? Donc, aujourd'hui, les gens qui se démarquent sont souvent des gens qui sont en ISO 22716. Or, le petit producteur n'a pas la capacité d'avoir cette certification ISO. داكور حنا دابا غادي نرجعوا لواحد النقطه اللي هي مهمه في نطاق هادشي اللي قالنا الاستاذ شريف دوزان النقطه اللي هي ديال دعم او تنصيف المواد المغربيه وهذه حاجه اللي هي طبيعيه وغادي نهضروا عليها هذه نقطه 100% الجوده لا نقاش فيها ما يمكنناش حيت انت ماركه مغربيه وما عندكش الجوده تسبق واحد الشركه اخرى ولا واحد الماركه اخرى اللي عندها جوده. اليوم المسائل ديال الجوده لا نقاش فيها وراه كاينين مصالح اللي هي مصالح اداريه ديال المراقبه ديال هذه المسائل اللي هي جاري بها العمل. شكون اللي قد تعطيني شي اقتراح؟ الوقت راه تيدوز دغيا والله عندنا جوج الاقتراحات. اذا كان ممكن ناخذ الكلمه لاله دنيا الله يجازيك نخليو شي واحد اخر يهضر. داكور نشوف تيبان لي السي حميد دوش حتى هو معنا ما عرفتش تيسمعني ولا لا. سي حميد دوش مساء الخير. اهلا وسهلا. ديال سيدي كلشي بخير؟ الله يبارك فيك الله يحفظك فيليسيتاسيون اورغانيزاسيون سيت تابل. بغينا نسمعوا من ساعتكم شي حل عايز حل اليوم في هذه الطاوله اللي تنقيم بالتنشيط ديالها بغينا نوصلوا للحلول. عرفتي علاش؟ حيت بزاف الناس اليوم غاديين غير تيتشكاو. حنا بغينا سيدي نخرجوا بهذه الطاوله ديالنا غنمشيو غنعطيو مساعده رئيس الجهه واحد 5 ديال الحلول ولا 3 ديال الحلول ناجحين ان شاء الله وغادي نديروا الجهد ديالنا كامل باش يسمعنا ويقوم بالتفعيل ديالو. سي حميد دوش عطيني une proposition, une vraie proposition opérationnelle. À mon avis, il faut organiser le secteur. Vous savez, nous avons un problème culturel dans notre pays, c'est que les gens n'aiment pas travailler ensemble.
متفق معك. Donc, comment lutter contre ce phénomène-là? Dès lors qu'on ne peut pas travailler ensemble, on ne va pas partager les bonnes pratiques, on ne va pas s'organiser comme il faut, on ne va pas mutualiser les efforts. Une petite PME ou un commerçant ne peut pas engager des dépenses d'études de marché, n'est-ce pas, de recrutement d'experts pour l'accompagner, etc. Donc, à mon avis, une proposition concrète, c'est qu'au niveau de la CPE ou la PME, il faut que les organisations professionnelles s'organisent pour mutualiser les efforts et surtout diffuser les informations. Les outils sont tellement nombreux, ils existent et ils sont à la portée de tout le monde. Maintenant, c'est l'accompagnement, c'est l'encadrement, c'est le conseil et je crois que c'est là où le bas blesse. Excellente initiative. La région a un rôle important pour accompagner les gens. Excellente. C'est une excellente initiative. وغادي ندخل لي مو ديالك ندخل هذا الاقتراح ديالك si vous le permettez bien sûr. والله يخليك تدخلي لي لي كوردوني ديالك تدخلي لي لي كوردوني ديالك اون كومونتير. غندخلوا هذا الشيء في نطاق ديك لا ستارت اب ديتا. هاد لا ستارت اب ديتا عرفتي غادي نديروا فيها سي حميدوش. غنديروا فيها نعم سيدي لو اونتربرونيا. غنديروا فيها نعم لو شارجي ديتود. غنديروا معنا نعم سيدي لو ريسبونسابل ديجيتاليزاسيون. غنديروا معنا نعم سيدي لو ريسبونسابل فاسيليتاسيون ادمينستراتيف. علاش غتكون بحال اون اس دي ال غنسميوها اون ستارت اب ديتا غنسميوها لا ستارت اب دو لا ريجيون. وهاد لا ستارت اب elle va pouvoir être نقطه التواصل الوحيده ياك لاي واحد. شركه صغيره مول الفراشه مول المقاوله ذاتيه غادي تيجي تيقول لك الله يخليك انا بغيت نبدا نبيع في الحوت. تجي تقول لي مرحبا عندنا واحد ليتود على الحوت. الحوت في المنطقه ديالنا ها الاستهلاك هما الانواع ديال المنتوجات اللي تيتباعوا في المنطقه ديالنا وهو واحد تقريبا واحد المعدل ديال الاثمنه. واش هذه المعلومات مهمه سي حميدوش بالنسبه لواحد السيد؟ وغنقول ليه حاجه اخرى. غنقول ليه الا بغيتي تدخل معنا في المجموعه ديالنا خاصك تحترم الصحه، خاصك تحترم نعم سيدي التسويق، دير شي ماركه، دير لي شي لوغو ناجح. ما عندكش عندي واحد ديزاينر اللي قد يعاونك، دير شي اونسين اللي هي تكون نقيه. ما عندكش الفلوس كاين المبادرات اللي هي دي اش، كاين لا فونداسيون محمد 5 ياك، كاينين المسائل اللي يمكن لهم يعاونوك. وهنا غادي تكون عندنا واحد غادي نردوا الثقه ديال المواطن وغنبينوا بانه هذا الشيء ديال الكوفيد هاد لا موبيليزاسيون اللي كانت راه ماشي غير موبيليزاسيون حيت كان واحد الوباء الله ينجينا وينجيكم منه. هاد لا موبيليزاسيون هي غادي نبينوها بانه فقنا المغاربه اليوم فاقوا ياك وباغي يخدموا بنادهم. ونقول لكم واحد الحاجه، راه لا كريز قاس كل شيء. اليوم الناس اللي باغا تخدم راه اللي عطيتوه ما يخدم راه غادي يخدم. وهذا نطاق اللي هو مهم. تشكرك السي حميد دوش على لا سيتيس دو بومو. Je vous envoie mes coordonnées dans les commentaires, comme ça vous allez les avoir. Je les regarderai précieusement. Et je reste à votre disposition. Il y a tellement de choses à apporter comme contribution et je suis à votre disposition. À votre service. الله يبارك فيك سيدي، الله يحفظك. ميرسي. شكون اللي عنده شي اقتراح اخر يكون ناجح اكثر من ديال السي حميد دوش؟ يلا نطلعوا السوق. السي حميد دوش راه طلع على برا. Je voudrais intervenir s'il vous plaît. شكون معايا؟ Sabrina Chérif-Douazane. مرحبا لاله سابرينا، مرحبا. Donc, je me présente, Sabrina Chérif-Douazane, conseillère juridique en droit des affaires et fiscalité. Donc, je rejoins l'avis de monsieur Chérif-Douazane Mehdi, qui est par la même occasion mon grand frère. Donc, pour moi, à mon avis, il faudrait qu'on se focalise plus sur le droit de la consommation, protéger le consommateur, la protection des intérêts économiques, le Conseil national de la consommation, parce que, à mon sens, si aujourd'hui les consommateurs étaient tous aware, conscients, de leurs droits en tant que de consommateurs, et s'ils étaient tous conscients des articles 15 et suivants de la loi 3108, je pense qu'il y aurait moins d'abus vis-à-vis des grosses sociétés. Et je pense que la concurrence serait plus loyale pour éviter les clauses abusives. أنا سمعتك ياك، والأستاذة صابرينا تعطينا واحد النقطة اللي هي نقطة مهمة. Et vous savez, aujourd'hui, les TPE sont le levier de l'entreprise. 100% 95% ديال الشركات في المغرب هما الشركات الصغيرة والمتوسطة، وراه قلتها وعاودتها. اليوم تناخذوا واحد النقطة اللي هي نقطة مهمة، تنشوفوا بأنه ما يسمى بلي سولد او التخفيضات. كاينين بعض المتاجر ياك اللي تيستغلوهم في العام كامل، اللي تيخلي المنافسه ديالنا واحد شويه، المنافسه ديال الشركات ديالنا في نطاق الجهه شويه تضعف ياك.
ولكن الاقتراح اللي يمكننا نقترحوا على الناس ديال الجهه، علاش ما ندخلوش بالاقتصاد ديالنا والشركات ديالنا حتى حنا لهاد لي مول وهاد لي سونتر دو كوميرس؟ علاش ما ندخلوش في وسطهم؟ علاش اسيدي ما نهضروش مع الناس ديال الجهه ونهضروا مع مرجان ونهضروا مع سواق السلام ونهضروا مع موروكو مول ونهضروا مع اونفا بليس؟ ياك هادشي راه غادي يمشي كبار. علاش ما نهضروش وما نعطيوش هاد لي مول هاد لي كومبلكس ما يديروا لناش اليوم اماكن محدده فاش يمكن المقاول الصغير او الذاتي انه يعرض المنتوجات ديالو وتا هو يبان في هاد الاماكن اللي تنسميهم لو كوميرس مودرن او لا ديستريبيسيون مودرن. هذه نقطه اللي هي مهمه. جو بونس وتنظن بانه بالثقل ديال الجهه وبالدبلوماسيه اللي غادي تكون ان شاء الله في التفاوضات غادي يمكننا نحلوا واحد الباب. جو بونس كي مشينا بمسائل اللي هي واقعيه غادي يمكننا نزيدوا بالشركات ديالنا وندخلوهم لي مول ياك وندخلوهم المسائل اللي غادي يمكنونا اننا نكونوا في الموعد ديال هذا الخروج من الازمه. للاسف ما عندناش تفعيل مجلس المنافسه وتفعيل قانون حمايه المستهلك. ولكن حنا صبرينا، اسمحي لي نقاطعك. صبرينا اسمحي لي نقاطعك، ولكن حنا هنا في هذه الورشه ديالنا ما يمكنناش نجيو نهضروا على مسائل اللي غادي يمكن لها تاخذ بزاف ديال الوقت وهي مسائل قانونيه. حنا اليوم عندنا لا ميسيون اللي تعطاتنا هو انه ان شاء الله ابتداء من 10 يوليوز غادي يوليو المغاربه يقدروا يخرجوا من ديورهم ويتسوقوا بطريقه عاديه، وخاص هذوك الشركات الصغيره والمتوسطه ديالنا ترد النفس ديالها. اليوم تنهضروا على العيش الكريم والقانون بيان سور، حتى شي واحد ما فوق القانون، ولكن هذه النقطه هذه نقطه باينه وكاينين وزارات وكاينين مسائل اللي غيتكلفوا بهم. حنا اليوم المهمه ديالنا غادي تكون مهمه اللي هي في نطاق لا غولانس، في نطاق التفعيل ديال الاقتصاد القومي. شكون اللي يقدر يعطيني شي اقتراح؟ باقي لنا دقائق معدوده قبل ما نبداو نلخصوا ونتفقوا جميعا على هاد الاقتراحات اللي خصني ندور ان شاء الله اليوم بالليل باش نقترحوهم غدا. Je voudrais juste, oui, je voudrais intervenir en tant que professeur Talbi, en tant qu'universitaire. مرحبا سي طلبي، مرحبا بك الله يبارك فيك. Donc j'ai suivi plusieurs tables rondes, ils sont très intéressantes et je représente donc l'université Hassan II de Casablanca. Je suis le doyen de la faculté des sciences. Enchanté. D'ailleurs, on a débattu d'autres questions. Alors, ce que nous pouvons, je réagis parce que une collègue avant, il a sollicité le monde académique. Alors, comme nous, avec justement en collaboration avec la région, avec laquelle on collabore déjà sur d'autres aspects, on peut très bien accompagner de notre côté un encadrement. Vous avez parlé de la qualité. Des fois, ils n'ont pas les TPE ou les PME n'ont pas les moyens pour avoir un bureau d'études. Donc, on peut très bien les accompagner. Nous avons quand même pas mal de masters dans ce domaine et on peut très bien les accompagner pour qu'ils aillent jusqu'à la certification ou au moins jusqu'à l'installation de la politique qualité. On l'a bien fait avec des artisans dans le monde rural, on les a accompagnés et on peut très bien le faire avec les TPE et les PME. Autre chose qui est intéressante, c'est par rapport aux TPE innovantes qui ont de la technologie des fois. On peut aussi, nous avons un master du management, de l'ingénierie, management de l'innovation et de la technologie. Et on peut très bien les accompagner pour protéger leur invention sans problème. Nous avons un savoir-faire avec des étudiants que nous formons pour ce secteur. Et donc là, on peut, en tout cas, la proposition, c'est participer avec vous, avec la région, pour accompagner l'encadrement de ces TPE, PME, selon, bien sûr, Monsieur le doyen, est-ce que je peux vous faire une proposition? Oui. Si demain, grâce à la région et avec l'appui de Silva Corée, une start-up d'État, est-ce que vous accepterez d'être dans notre board? مرحبا مرحبا مرحبا. راجي نوتي راه انت وسي حميد دابا كاينين اصحاب. مرحبا مرحبا. Je vais partager avec vous mes coordonnées, il n'y a pas de problème. C'est un honneur de vous avoir eu autour de cette table. J'en prie. J'en prie. Monsieur. Oui, Sidi, je suis Maya. Oui, bonjour à Sidi. En image maintenant.
Oui, marhaba, c'est pas beau. Bonjour. Voilà. Bonjour, Aziz Bouhsine. Voilà, je vous remercie bien sûr. J'ai écouté avec une grande attention les interventions de nos honorables panélistes. Alors, je voulais juste intervenir par rapport c'est-à-dire à l'accompagnement, au développement, je dirais, des activités commerciales ou des petits commerces. Et comment, je dirais, donner une nouvelle souffle à l'activité commerciale. Marhaba, on vous écoute. À mon avis, là, il faut penser à des solutions, je dirais, par territoire, c'est-à-dire au niveau des 16 provinces. Ce n'est pas une solution, je dirais, au niveau de la région. À mon avis, c'est pas, si on pensait, je dirais, à mettre en place une structure, je dirais, régionale, ça va être toujours, on va tomber dans le même problème de la centralisation. Mais à mon avis, il faut faire penser à mettre en place des structures au niveau de chaque territoire, au niveau de chaque province, soit des marchés modèles ou des incubateurs. Ou des incubateurs, pour, je dirais, accompagner ces entrepreneurs ou c'est des petits commerçants, ou là, des gens qui veulent se convertir en formel ou qui veulent se structurer. D'un côté. Deuxième côté, à mon avis, la région doit, à l'instar de ce qui a été fait au niveau national, doit travailler sur son propre modèle de développement, c'est-à-dire qui doit reposer sur le plan le PDR de la région, bien sûr un plan de développement. Il doit mettre à jour le plan de développement de la région. Il doit prioriser, je dirais, l'activité commerciale. Troisième point, c'est faire recours à des experts en matière d'accompagnement ou en matière de conseil, de coaching pour accompagner voilà, tout ce qui est montage de plans d'affaires, tout ce qui est هادشي سمح لي تنقاطعك. هادشي اللي قلتي كامل ياك ما فيك كونفيرمي ما تكتب غير النقط النقطه اللي هضرنا بانه حنا مع الدويان مع السي حميد دوش مع مجموعه ديال الاخوه غادي نكريو ستارت اب. وهاد الستارت اب اليوم غادي نديروا فيها واحد الخبراء، وهاد الخبراء غادي يعاونوا الناس اللي عندهم مشاريع، الناس اللي عندهم دي تي بي ياك يعاونوهم بالاكسبرتيز سبيسيفيك، ماشي ليكسبرتيز جينيراليزي. علاش؟ حيت خصو يدخل يحل المشكل ديالو في 5 دقائق، ماشي تنبقاو تنقلبوا على الحلول اللي هي خياليه. وثاني حاجه اللي متفق معاك فيها 100%، اليوم علاش تنهضروا على الجهه؟ حيت الا الجهه عطات هذا المثال، الجهه ملي غتعطي المثال لي 18 territoires vont suivre les spécificités des 18 territoires seront gérés par les territoires. حيت اليوم حنا à l'image de ce qui se fait في البلاد la régionalisation avancée commence par une région elle-même. Et ça, c'est très important. Il faut éduquer les territoires pour prendre leurs initiatives. Ils doivent personnaliser. Nous allons une trame de base, nous allons une طريقة باش يخدموا، ولكن كلهم خاصهم يديروا الخدمة ديالهم. Il faut qu'ils fassent leur job. حيت كل واحد غادي يكون مسؤول حيت أمام هذه المقاولة اللي غادي نكريو اللي هي لا ستارت اب ديتا. Très bien. ديال الجهه خصو يجي ويفسر لنا شنو دار. Est-ce que je peux, si vous permettez, monsieur le Menini, je n'ai pas continué, s'il vous plaît. Est-ce que la région ne pense pas mettre en place une caravane de l'entrepreneuriat, de la TPE de la région? يا عزيز غتسمح لي كون كان الخوخ يداوي وداوى راسو لي كارافان درناهم في جميع الميادين ما عمرهم عطاو شي نتيجه. درنا اليوم خصنا ان شوك. علاش نقول واحد الحاجه؟ اليوم الا جينا نشريو الكاميو ديال الكارافان مبليهم ندورو مشات c'est pas une caravane dans le sens logistique physique, c'est un événement dans le territoire de la région, c'est un événement, je dirais, sur place avec tout ce qui. سي عزيز غادي نكريو واحد لا بلاتفورم ان شاء الله غادي نقترحوها بيان سور حنايا تنهضروا غادي نديروا اون بلاتفورم ياك. وهاد لا بلاتفورم الانشاء ديالها غادي يكون بطريقه اللي هي سريعه جدا ياك. ومن بعد غادي نديروا واحد المجموعه ديال الخبراء، وهذوك الخبراء غيكون عندهم تواصل مباشر باش يحلوا المشكل مباشر. ومن بعد ايفيكتيفمون منين غادي نخرجوا من هذه الازمه ومنين غادي يكون عندنا نتائج اللي هي غادي نقطوا. هادشي علاش سميناها ستارت اب، حيت ستارت اب عندها واحد المبدا زوين سميتو فيل فاست. الا كنا غادي نسقطوا، الا ما كناش غننجحوا في هذه المهمه غادي نعرفوا هادشي دغيا. وهذا هو المشكل اللي خصنا نحلوه. ما خصناش نبقاو غاديين في واحد السياسات ولا في واحد الطريق اللي هي ديال التهلكه ونبقاو تيدوز 3 سنين عاد نديروا ليفالواسيون. فيل فاست خصنا دغيا نعرفوا هادشي واش خدام ولا ما خدامش. هادشي علاش اون شوازي لو موديل ديال لا ستارت اب اللي هو تيمكن لينا اننا ندخلوا في هذا النطاق. اخوان ميرسي بوكو مسيو منيني. وي سيدي الله يبارك فيك سي بوحسين. Adil, je peux dire un petit mot? سي كوماك مرحبا سيدي مولاي. Donc je suis le doyen de
de la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales de Casablanca. Bien sûr. Mon ami c'est Talbira, il a pris la parole. Donc, en fait, on est complémentaires. Moi, je suis dans le domaine du droit, dans le domaine de l'économie, dans le domaine du management. Nous avons 30 000 étudiants et nous sommes aujourd'hui partis dans le sens de l'économie sociale et solidaire à travers des programmes de formation, à travers des partenariats que nous avons avec le ministère de l'économie sociale et solidaire. Nous avons un financement de ce ministère pour 2 grands projets. Le premier, c'est un observatoire pour justement analyser l'évolution de ce secteur. Et le deuxième, c'est un incubateur qui est ouvert justement aux porteurs des projets dans le domaine de l'économie sociale. Monsieur Doyen, le lieu, et en plus, jusqu'à présent, on est à 0 dirham. Alors même cela, vous savez qu'aujourd'hui, vous avez parlé de plateforme, vous savez qu'au niveau de l'INDH, aujourd'hui, la 3e phase de l'INDH qui a commencé en 2018 a prévu la création de plateformes d'insertion économique des jeunes. Et avec des financements, et d'ailleurs, moi je suis partie prenante au niveau de, d'ailleurs je préside, Madame le gouverneur, il m'a confié la présidence de l'association qui a été créée pour gérer la plateforme de Hi Hassani. Et puis, nous sommes en contact avec l'équipe du rayon social de toute la région pour justement que l'université puisse être partie prenante de ce programme. Donc, moi, je crois que l'arsenal, le puzzle, il est là. Ce qu'il faudrait, c'est plus de convergence. Il y en a peut-être en travail, chacun sur son côté. Moi, je crois que les outils, ils sont là, les compétences, ils sont là, les financements, ils sont en partie là et en partie, on peut les développer parce qu'aujourd'hui, il y a une sensibilité, même au niveau des organisations les plus structurées, pour aider tout ce qui est orienté intégration du secteur informel, développement de l'économie sociale et solidaire. L'idée de créer, en fait, ce giga projet auquel vous appelez, nous ne sommes pas les partants, donc c'est Talbi l'a exprimé, moi-même je l'exprime. Nous sommes bien sûr à vos côtés pour aller dans ce sens-là. Mon doyen, et c'est un grand honneur de vous avoir parmi nous ce soir. Merci de m'avoir fait l'honneur d'être parmi nous à la table ronde. Monsieur Doyen, شوف. الإخوة والأخوات اللي تسمعونا رانا جمعت جوج ديال لي دويان راهم معايا. تبارك الله عليك. راهم معايا 600 في الفلوس موجودة. شوف ولي زيدي هما هنا راك تصبح. لا تبارك الله عليك tu es pragmatique, tu es un homme de terrain ماشي ما كتبقاش في داكشي باش قلت لا il faut intégrer cette vision تبارك الله عليك. extraordinaire qui est donné par واحد السيده سميتها لين ديوري ما عرفتش تسمعنا ولا لا. لين ديوري تنقرا في لي كونفرساسيون en même temps. لين ديوري est-ce que vous entendez لا ما تسمعناش ما عليناش مي تتهضر على دي زيليمون تري امبورطون يعني انه ملي غادي نهضروا اليوم في نطاق ديال لا ستارت اب اللي غنكريو ان شاء الله باذن الله ستارت اب ديتا اللي غادي نديروا اللي عندنا دابا الجامعات كلهم تبارك الله عاطينا المحلات وعندنا فين نخدموا ياك اليوم غادي نهضروا على دي برونش غنهضروا على دي برونش اللي ما قلال الناس اللي تيهضروا عليهم. نعطيكم واحد المثال مول الحانوت مثلا ياك غنهضروا على مول القيصريه الناس اللي خدامين في القيصريات الناس اللي خدامين في الحوانت الناس اللي خدامين في الفراشات وغنديرهم في لي بي سي بي. Je pense que Hi Hassani est en train de travailler aussi dans ce sens où on peut apporter notre pierre à l'édifice. كاين مسائل اخرى كلكم تتعرفوا دوك المتاجر ديال لا فونداسيون محمد ساك اللي كاينين حدا التران حدا لا كاروازيس ياك لو مارشي سولي. Je voudrais juste attirer ton attention. Il nous reste peut-être 7 minutes. Hein. Donc, deux doyens. غتزيديني انا تزيديني الوقت اللي بغيتي. صافي واخا نتامر. انا تنامر. Donc 7h30 on commence. On doit clôturer. Bien sûr, je respecte le temps, tu le sais bien, cher Jamila. Donc, l'IOMA, il est très important. ناخذ des exemples qui réussissent. Le marché solidaire, مثلا, c'est une affaire qui tourne. أنا تثق بيا كرئيس العلامات المغربية ياك تنعرف جمعيات تيبيعوا تما. تيربحوا حياتهم بطريقة اللي هي مهمة ومهمة جدا. ياك وعندهم واحد الاكسبوزيسيون. اليوم خصكم تعرفوا بأن بزاف د الأجانب هما تيمشيو يشريو من تما. راه ما بقاوش يشريو من الأسواق. راه تيمشي تيهز طاكسي احمر وتيقول له الله يخليك
ديني المارشي سوليدار حتى كازاوازيس تيدخل تيتقدا جوج بنيكات هما اللي تيدير في الشنطه ديالو تيبيعها. ها الكسو، ها التمر، ها الحنه، ها زيت اركان، ها الزيت ديال فيك دو بارباغي ياك، ها لي لوزيي ياك. وهادو سي امثله اللي نقدر نرتكبوا. دونك باقي عندنا 5 ديال الدقائق باش نكملوا، وغنطلب منكم الله يجازيكم بخير غير باش انا جو في ريترانسكرير دو فاسون فيديل كاع المسائل اللي ذكرنا عليهم. النقطه الاولى كاين واحد الموجه ديال الرقمنه ديال النطاق ديال المجال ديال الاقتصاد القرب، وخصنا هذه الموجه نستغلوها. متفقين على هذه النقطه ولا لا؟ اللي متفق يدير معايا الفلوس ديالو هكا. هذه النقطه الاولى، بروميير بوين اكوردي. كاينين امثله عندنا في المنطقه ديالنا سميتهم لي بي سي بي، لي بلاتفورم دو كوميرس دو بروكسيميتي qui ont fait qui ont donné leurs résultats extrêmement positifs. ما عادش دابا عاوتاني في البرنوسي باغ اكزومبل عاود زادوا اون اكستنسيون داروا فيها المارشي ديال الحوت. هذا في البي سي بي كان عندي الشرف انني انا اللي صايبته مع سعاده العالم. برافو، انا اللي صايبته وخدمت عليه، وواحد الشرف كبير ما يمكن لكمش تصوروا. ملي تندوز بحدا تما وتيبان لي صحاب اوكلاتي وتيبانوا لي الناس خدامين تما وتيبان لي النظافه. ملي تنوقف ناكل ساندويتش ديال السوسيس تتبان لي الطابع ديال لونسا ياك وديال ليجيان تنبين وتنامن بانه البلاد ديالنا ملي تيكونوا الناس باغيين يخدموها كنقسم لكم بالله الا تنوصلوا للنتائج. وهذوك النتائج انا تنشوفهم بعينيا فوق تما كنت دايز من ديك الطريق تنشوف النتائج بعينيا، وكنا نعاودوا دي زيكزامبل كي ريوسيس. ياك ثالث حاجه هضرنا على لا بارتي اي كوميرس، وهاد لا بارتي اي كوميرس هضرنا فيها في نطاق واحد لا ستارت اب. هاد لا ستارت اب غادي نكريوها غادي ننشئوها في نطاق الجهه، وغيكونوا فيها ناس فاعلين، ماشي ناس اللي هما فيهم ديماغوجيه سياسيه ولا ديماغوجيه علميه، ناس اللي غادي تعطيهم واحد الاشكاليه وغيحلوها. ياك غنهضر مع مسيو دويان في ان بروبليم جوريديك، عندي 5 دقائق، ما عنديش ساعه، حيت تبارك الله التجربه كاينه وحي كاينه المصداقيه. غادي نهضر على ان بروبليم سيونتيفيك مع السي طالبي دويان، ça me prend 5 minutes. Je n'ai pas ما عنديش الوقت اللي تنضيع، تنجي تنهضر على ان بروبليم دو سيرتيفيكاسيون 5 ديال الدقائق تحل لي المشكل ديالي. مع سي حميدوش جو في ميتر ان بلاس ان سيستيم دو ماناجمنت افيكاس. بغيت ناكسيليري ان بيزنس بلان، بغيت نعطي معطيات على واحد السيكتور بطريقه اللي هي واضحه، تيجبد ان فيشيي فيه برودوي اليمونتير، فيه برودوي دو كوميرس دو ديتاي، فيه برودوي دو لا مير. كاينه دراسات اللي ديما تيبقاو اجور وتيمكنوا اي تاجر اي انسان انه يبدا المقاوله ديالو بمعلومات اللي هي حقيقيه، معلومات اللي هي معطيه من محترفين معترف بهم نون سولمون في الجهه من في الوطن ديالنا وحتى الصعيد العالمي. وثالث نقطه هي انه وراه اليوم هي النقطه المهمه بداتها لنا مدام دنيا ربحي ياك، هو انه اليوم عندنا الجامعه معنا هذاك لا ريشيرش ديفلوبمون لا ريشيرش ديفلوبمون اللي كنا خايفين منها. تنقولوا بانه المواد ديالنا ما تيبتكروش، بان ما عندناش الجوده، بان اللي دابا شي حاجه ما عمره ما تتطور لحاجه اخرى. احنا اليوم عندنا دي ديبارتمون، عندنا جامعات فيهم 30,000 الناس اللي هما موجودين وباغيين يعاونونا ويعطيونا الافكار ويعطيونا القوه ويعطيونا العماسيديتا المواكبه ويعطيونا لي ستاجير ويديروا دي تيز على نو بيزنس موديل. توتافي ان شاء الله. ياك وهذه نقطه مهمه. Donc, Jamila, en bon gestionnaire de temps, je te laisse 1 minute pour clore notre atelier. Il est 7h29 et j'ai respecté à la lettre tes consignes. Tu es excellente, Barakallah Anik. Par la même occasion, je voudrais remercier franchement tous les participants qui sont restés avec nous à cette heure-ci. Je voudrais juste vous dire que c'était un échange vraiment pertinent. C'est clair, comme a dit Adil, demain, ce sera l'occasion de faire la restitution devant à la fois l'organisateur, l'équipe de la région, mais également les partenaires qui seront par la suite amenés à participer dans la mise en place. Oui, Adil. باش الناس اللي يكونوا هنا يعرفوا شكون هما لي بارتنير، حيت هضرنا بزاف على الجهه ياك، ولكن غدا ملي غادي نهضر بسميتكم الاساتذه ياك غادي نهضر دوفون سيري لا تي جي ان وغنهضر دوفون الشامبر بروفيسيونيل ياك، وغنهضر بهذه الطريقه ياك، وتنعطيكم العهد ديالي بانه هاد لي 3 بروبوزيسيون اللي خرجنا بهم من هذا الاتوليي ياك غادي نبذل المجهود ديالي ان شاء الله. والجامعه aussi c'est un partenaire.
والجامعه بيان سور والجامعه راه معنا الجامعه Ah bah oui. On sait que c'est votre style, c'est Adil. J'ai participé hier à l'ouverture et c'est le même style. Communication très pertinente et très directe. C'est un grand honneur. Donc, comme je disais, effectivement, je rajoute juste, il faut aussi parler du ministère de l'Industrie qui nous ont accompagnés, les chambres professionnelles, le CRI bien sûr et d'autres partenaires, la wilaya. Donc effectivement, c'est demain, il y aura tout un panel de partenaires qui seront là pour à la fois bien sûr écouter avec pertinence tous les résultats de l'échange les 2 jours, mais aussi chacun dans son domaine d'activité, il sera amené à approprier quelques actions qu'il va appliquer dans son domaine. Donc l'IOMA, il a des idées les kharjou pertinentes. Demain, Inch'Allah, peut-être si approuvé. Bien sûr, les plans d'action des partenaires, bien sûr, la région, Inch'Allah, le futur, la mise en place. Donc, je vous remercie encore une fois. Bien sûr, parmi les partenaires, on a oublié les modérateurs, on a oublié le Cosumar, on a oublié Dial Technologies, vous-même, Adil avec la marque marocaine. Donc, il y a tout un panel de partenaires que je ne voudrais pas oublier. Donc, à la fin de cette session, je te remercie énormément, Adil, pour la qualité de l'échange, pour la qualité de modération. Je vous remercie tous les participants d'avoir été ouverts et voilà, parler de vos contraintes et aussi partager beaucoup de recommandations. Je vous donne tout de suite rendez-vous la prochaine session qui démarre autour de la finance internationale et start-up. Donc, rejoignez-nous s'il vous plaît et on continue la belle journée avec un beau panel. Merci beaucoup. Merci encore une fois. Salut tout le monde. Au revoir. Bye.